هنا في البيئة، حبة بركة وانزل بيها، كل ما نعتك تفرح فيها. ورق دوا فويا النعناع هيحسسك بالاستمتاع، حبة شمر والبندكر ومش تحايل للشجر. لو عندك تنفس وحموضة وحرقان اديني سنة بسيطة من عشب حصل لي بان. لو زورك في التهاب بطيف الجنزبيل، لو عندك ضغط عالي ما تحطش منه كتير. وفونك الجميل ودقتين يا دوب عشان السب بتاعها يبقى اسهل يدوب. لو عندك حتة كبة ما بتتسع كتير، خد بالك من زيوتها عشان ممكن تطير. وفي اي مصفى عندك هتحط معلقتين، ممكن حتة قماش واربطها من الجنبين. وفي اي كنكة عندك وتسيلي بقى فنجان من المية يا باشمهندس وسيبها للغليان. ولما المية تغلي اعمل ايه؟ انزل بالاعشاب فيها، ما تزيدش عن دقيقة بعدين اطفي عليها. لو عندك احتقان او حتى برد الكحة مناخيرك دايما ترشح او صوتك في بحة، اشرب 3 مرات هترجع لك الصحة.